Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نتمنى أنكم بخير وعلى خير et en bonne santé. La séance d'aujourd'hui il y a le problème économique social, c'est la séance numéro 19. Donc غنشوفوا chapitre جديد بعد ما سالينا الشابتر ديال الكابيتاليزم لو كابيتاليزم. اليوم غنشوفوا la révolution industrielle. Donc la révolution industrielle الثورة الصناعية. Donc غنبداو بانتروديكسيون. La révolution industrielle, شنو كنعنيو بلا révolution industrielle. Donc, la révolution industrielle, c'est une description de la diffusion des processus de l'industrialisation sur le continent de l'Europe. يعني هي la révolution industrielle كتوصف ليا داك الانتشار ديال داك لو بروسيسوس ديال لاندسترياليزاسيون في القاره الاوروبيه. يعني ان القاره الاوروبيه قبل لا ريفولوسيون اندستريال كانت واحد كان النظام السائد هو النظام ديال اغريكول ولا ارتيزانال، الفلاحه ولا الحرف، داكشي الحرفي. دونك لا ريفولوسيون اندستريال جابت لنا لاندسترياليزاسيون يعني التصنيع. دونك هي واحد الوصف ديال الانتشار ديال الصناعه ولا التصنيع في القاره الاوروبيه. دونك ديفينيسيون اخر، la révolution industrielle est le passage historique du 19e siècle qui fit basculer une société traditionnelle à dominante agricole et artisanale vers une société moderne à dominante de l'industrie et le commerce. يعني هي واحد الباساج، واحد الانتقال تاريخي كان في 19e siècle، القرن التاسع عشر، اللي حول لنا الدول ولا المجتمع الاوروبي، حيت هو لا ريفولوسيون اندستريال بدات في لوروب، انتشرت عفوا في بريطانيا غروند بروتان، وانتشرت للدول الاوروبيه الاخرى، من بعد انتشرت في العالم في الولايات المتحده الامريكيه واليابان. دونك ريفولوسيون اندستريال هو داك الانتقال التاريخي اللي وقع في 19 سيكل، اللي من خلاله تحولنا من واحد لا سوسيتي تراديسيون، واحد المجتمع تقليدي اللي كيعتمد على الفلاحه والحرف، يعني الانشطه اللي كانت سائده هو الفلاحه والحرف، لواحد سوسيتي مودرن اللي ولات سائده فيها الصناعه والتجاره. دونك غنشوفوا دابا لي كات ريفولوسيون اندستريال. دونك او نيفو دو ليستوار كاينين 4 ديال لي ريفولوسيون اندستريال. المهم كاين اللي كيقول 3، المهم انا درت لكم 4 حيت دابا اكطوالمون كاينه واحد لا ريفولوسيون اندستريال. دونك كاين 4 révolution industrielle. Donc la première révolution industrielle هي الأولى، بدات من لا فان ديال 18 سيكل، في الأواخر ديال القرن 18. بدات في بريطانيا غروند بروتان. دونك شنو هما لي لاباريسيون ديالها باش شنو باين فيها؟ دونك هنا عندنا لاباريسيون ديال دو لا ميكانيزاسيون افيك لانفونسيون دو لا ماشين à vapeur. دونك هادشي ديال الميكانيك، يعني ولاو عندنا آلات ميكانيكية باش كتخدم بالشاربون الفحم. دونك سيرتو كتخدم بلا ماشين à vapeur، الآلة البخارية. دونك هنا لاباريسيون دو لا ميكانيزاسيون، بانت هادشي ديال لا ميكانيزاسيون مع الاختراع ديال الآلة البخارية. وسي عندنا ليكسبلوطاسيون دو شاربون، يعني ولينا كنستغلو الشاربون الفحم. نوفيل اندستري، بانو صناعات جداد، مثلا صناعة التكستيل، صناعة النسيج. ديفلوبمون دو شومان دو فير، يعني غراس à l'invention de la machine à vapeur الآلة البخارية، دونك تطور داكشي ديال السكك الحديدية، القطارات والنقل السكك الحديدية تطورات. سكوند ريفولوسيون اندستريال الثانية بدات من لا فان دو 19 سيكل، في أواخر القرن التاسع عشر. دونك المهم بانت بالاكستراكسيون دي بترول اي غاز، يعني اكتشاف ديال البترول والغاز، ولينا كنستعملوا البترول والغاز بلاصه الشاربون، بلاصه لا ماشين ا فابور. داكوغ. دونك لانفونسيون دو الكتريسيتي، المهم مع اكتشاف ديال البترول والغاز والاستعمال ديالهم تخترع الكهرباء ولات الالكتريسيتي. دونك اوسي نوفيل اندستري عندنا. المهم بالنسبه للالكتريسيتي اوسي ولاو كيستعملوا لاسير الفولاذ، الفولاذ وداكشي ديال الالومنيوم كيستعملوا في
في بلاصه لو فير بلاصه الحديد. دونك نوفيل اندستري بانو صناعه جداد بحال الصناعه ديال لي زوطوموبيل اي اريونوتيك يعني الصناعه ديال الطائرات وداكشي. المهم ولينا كنستعملوا التليغراف يعني تليغراف تليفون اكتشاف ديال التليفون لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي دو تايلور وفورد المهم ولاو كيتستعملوا. Pour la troisième révolution industrielle بدات à partir de 1970 1970. دونك هنا كان ايميرجونس دو لانفورماتيك يعني التطور ديال لانفورماتيك ولينا كنستعملوا لانفورماتيك. ليليكتريسيتي دو لوريجين نيكليير يعني الكهرباء من الاصل ديالها هو نووي ولينا نستعملوا هادشي ديال الطاقه النوويه. نوفيل اندستري الكترونيك بانوا صناعات جديده الكترونيه لا سميتو لانفونسيون ديال الانترنت الروبوتيزم استعمال لي روبو بزاف د الحوايج. كاتريام ريفوليسيون اندستريال المهم هادي زدتها انا حيت كاينه واحد الريفوليسيون اندستريال دابا كاينه في نوجور هنا عندنا فيها ديفلوبمون تكنولوجيك تطور تكنولوجي ايتيليزاسيون دو نيميريك ولينا كنستعملوا النيميريك الرقمنه في كل شيء. l'intérconnectivité des appareils mobiles connectés ولاو التليفونات كيتكونيكطاو بيناتهم يعني واحد الشخص كاين في اليابان وانا كاين في المغرب راه كنديروا كونيكسيون بيناتنا ا بارتير دو تليفون. l'impression de 3D robotisation استعمال ديال الروبوتيزم fiber optique internet de haut débit digitalisation amélioration de conditions de travail. donc هادو pour les types ديال les révolutions industrielles اللي قلنا اربعه. شوفوا دابا لي فاكتور دو لا ريفوليسيون اندستريال شنو هما دوك العوامل المساعده اللي خلات ان تكون عندنا واحد الريفوليسيون اندستريال. اول فاكتور هو لانفونسيون دو لا ماشين ا فابور اكتشاف ولا اكتشاف الاله البخاريه. شكون اللي اكتشفها؟ جيمس وات في 1765. ديفلوبمون دو لا ميتاليرجي الميتاليرجي يعني الحداده يعني ما بقاش ديك الحداده التقليديه ولا ديفلوبمون ديال الميتاليرجي. ديفلوبمون ديال الميتاليرجي الحداده يعني ولينا كنستعملوا الشربون في الحداده يعني باش ندوبوا الحديد ونقادوا الحديد وداكشي. ديفلوبمون دالياج لالياج هو دوك السبائك وداكشي كيقادوا سبائك والحديد وداكشي. الفونت يعني كنهضروا على ذوبان الحديد الفونت ولاسير يعني ولاو كيخدموا في الفولاذ. دونك لابوندونس دو شاربون ولا موجود الشاربون ولا موجود دونك هادشي طور لينا الصناعه. ديفلوبمون دي ترونسبور ا فابور يعني هادوك لي باطو ولي تران اللي كيخدموا بالشاربون دونك غراس ا لا ماشين ا فابور. دونك هنا كان واحد التطور ديال لو ترونسبور. التطور ديال الترونسبور راه فاد ليكونومي بزاف ولينا هادوك مثلا دوك ليمين بلاصه ديال اللي فيهم المعادن وداكشي ولاو كيكون التران ولا مثلا هادوك لي باطو اللي كيخدموا بلا ماشين ا فابور كينقلوا داك الشاربون وداكشي اللي ينقلوهم للمعامل باش يخدموا بهم. ديفلوبمون دو لاندستري تكستيل يعني تطور ديال الصناعه ديال النسيج. فورماسيون دي كابيتو اندستريال ولات عندنا دي كابيتو اندستريال يعني ولاو الناس كيستثمروا برؤوس الاموال ديالهم في الصناعات. لاباريسيون دي زونتربريز اندستريال بانوا لنا الشركات الصناعيه الكبرى. دونك نوفيل كلاس سوسيال ولاو لي بورجوازي طبقه البرجوازيه. لا كلاس موين طبقه متوسطه ولا كلاس اوفريير. دونك اوسي عندنا لاباريسيون دي غروند ماغازان ولاو لي غروند ماغازان ديال ستوكاج دو مارشانديز الفون ديال مارشانديز اكسيتيرا. ديفلوبمون دو ميثود دو اورغانيزاسيون دو ترافاي افيك تايلور اي فورديزم هادشي ديجا هضرنا عليه. شوفوا دابا لي كونسيكونس دو لا ريفوليسيون اندستريال. دونك لي كونسيكونس ديال النتائج ديالها. دونك اول حاجه عندنا ترانسفورماسيون دو ترافاي. الترافاي تبدل ما بقاش داك الترافاي كيما كان في الاول يعني لي لوكو دو ترافاي تغيروا ولاو لي كولو جداد ما بقاوش كيخدموا كيما مولفين من قبل. المحلات فاش كيخدموا تبدلوا لي طاش يعني لي طاش ديال الترافاي ولاو سامبل بريسيز اي ريبيتيتيف غراس à l'organisation scientifique de travail de Taylor وحتى الفورديزم ديال فورد. La majorité de la main d'œuvre travaille dans la textile يعني الاغلبيه ولاو كيخدموا في التكستيل لان لي زاندستري ديال التكستيل كثروا يعني تقريبا 50%.
aussi ولات عندنا travail des femmes et des enfants parmi les transformations du travail ولينا كنلاحظوا ان الاطفال والنساء تا هما اللي كيخدموا développement de syndicalisme يعني بانوا لي syndicats اللي كيدافعوا على الحقوق ديال العمال. pour les transformations techniques كاين دي transformations techniques عندنا دي transformations au niveau agricole يعني ولي كنستعملوا دي تكنولوجي في الاغريكولتور innovation technique fondamentale ولاو ابتكارات تقنيه بزاف بانوا اختراعات الابتكارات لا ماشينيزم ولا كنستعملوا لي ماشين في لي زاندستري تايلوريزم يعني هذوك لا تيوري دو تايلور ميتيبليكاسيون دي زيزين ولاو لي زيزين بزاف مابقاوش قلال دونك البروغري تكنيك اوسي البروغري تكنيك كونتينيو ماشي كيتطور بور لي ترانسفورماسيون ايكونوميك التغيرات الاقتصاديه ديال لا ريفولوسيون اندستريال دونك كابيتو موبيليزي اون في دو بروفي يعني الكابيتو ولاو كيتحركوا بزاف من اجل الربح يعني كوننا كنستثمروا الفلوس بزاف في الصناعه وفي البورصه وداك الشيء فورم كابيتاليست دو برودكسيون ايشونج هذاك الفورم كابيتاليست ولا السيستيم كابيتاليست طبق في لا برودكسيون طبقتها في ليشونج ليغبانيزاسيون يعني الاغلبيه ديال السكان ولاو ساكنين في المجال الحضري يعني الهجره ديال القرويه هجروا القرى وجاو كيخدموا في المدينه مونتي اون بويسونس دو لا بورجوازي الطبقه البورجوازيه طلعت حيت خدمت في الاندستري والاستثمار ديال لي كابيتو ديالهم دونك طلعوا création des sociétés des capitaux بانوا des sociétés des capitaux surtout les sociétés anonymes pour les transformations au niveau social transformation sociale عندنا formation de la classe ouvrière بان واحد الكلاس جديد هو الكلاس ouvrière séparation entre les propriétaires des moyens de production et les salariés ولا عندنا واحد séparation entre المالكين ديال لي موين دو برودكسيون هما الطبقه البرجوازيه وهذوك لي سالاريين الناس اللي خدامين عندهم دونك هادشي اللي كاين في لا ريفولوسيون اندستريال راه سي ان شابيتر اللي هو سامبل دونك ان شاء الله بقى لينا دابا نزيد لكم البارتي ديال الموندياليزاسيون نحاول ندير لكم شابيتر ديال الموندياليزاسيون ونشوفوا دوك لي شابيتر اللي بقاو مازال ما درناهمش الموندياليزاسيون سو ديفلوبمون المهم بزاف د الحوايج ان شاء الله نحاول نديرهم دونك جيسبيغ انكم استفدتوا